حنا راه مقصرين الاخوان. بان كيتحب لي كنحبوا الفلوس، راه ما كنحبوش الفلوس. حنا في واحد ال game we have to win، صافي. بان كيلعب فيفا كيبغي يدير الكاس، حنايا كنلعبوا ال game ديال الفلوس وكنبغيو نديو البطولات، صافي هادشي اللي كاين. Nobody cares. الفلوس راه كتفقد القيمة ديالها، الفلوس راه عندها علاقة بالبلاصه اللي فيها هي. الدرهم صيفطوا للشينوا عندهم ما يديروا به، صيفطوا لاوروبا ما عندهم ما يديروا به. So كاين علاقة ديال الفلوس مع ال location. So nobody cares about الفلوس حتى واحد، ولكن كاين we care about ثلاثة ديال الاشياء. الحاجة الاولى هو ال homo sapien اللي لداخل خاصو يرجع. ال homo sapien اللي لداخل خاصو يدير ال comeback. علاش خاصو يدير ال comeback؟ لان كاين مشكل كبير ديال l'industrie من 1800، من 1900 لهنا ولينا بطيطات، ولينا مشيشات. حنا ما بقيناش الانسان الاول ذو الفقار، ما بقى والو، ما بقاش عندنا الجهد، ولينا soft، ولينا مشيشات صغار. ما كيضرني stress، ال stress هو السبع تابعك وانت هربان بنص غزاله وهو خاصو ياكل ديك نص غزاله وواحد فيكم غيعيش. وراه هذا هو، شوف ابوكاليبتو، هذا هو الانسان الحقيقي. خاص هذاك ال homo sapien يبان. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانية we are enjoying the game. حنا مقصرين، حنا زعما problem solving، كنبغيو نربحوا ال game، صافي. هذه الحاجة الثانية. والثالثة هادشي كامل اللي كنديرو حرية ماليه باش يمكن تجلس في العرش ديال الاموال وتشوف الناس كيتشكاو.